بزاف ديال الناس كيكون عندهم قادوس في الكوزينة على هذا الشكل هذا، والاكثريه في السكن الاقتصادي. وهذا القادوس فقط كيكون خاص بالماء الكوزينة، او الا لا كانت شي قرقره خارجه للباركو، بالنسبة للكوزينات اللي كيكون فيهم الباركو. وهذا القادوس غالبا ما كيتعداش العبار ديالو 7 سنتيم ونص، وكيقولوا لي الحريفيه ديال 75. لكن في بعض الاحيان هذاك القادوس كنلقاو مخسر لينا الديكور ديال الكوزينة، او ساد لينا واحد المساحة اللي كثر من العبار ديالو. وهذا هو المشكل اللي كيبغيو يتخلصوا منه بزاف ديال الناس، خصوصا في السكن الاقتصادي، باش يستغلوا ما امكن ديال المساحة، وفي نفس الوقت يتخلصوا من واحد العائق اللي يوميا كيشوفوه في واحد النظرة مخزيه. تبعوا معنا الفيديو باش نستافدوا جميع من النتيجة اللي غادي نحصلوا عليها في النهاية، وتكون عندنا خبره ونكونوا على دراية بها الطريقة اللي غادي نخدموا بها هذه الخدمة هذه. شي وحدين ما عرفتش علاش ما كيعجبهمش الحال فين ما كيشوفونا درنا بحال هذه الخدمة هذه. راه الاغلبية ديال الناس اول ما كيجيبك تشوف ليه الخدمة كيهضر لك على هذا المشكل هذا، كيقول لك ما كراش نحيد هذا المشكل هذا اللي عندي، وكتبان لي هذه الزيادة ما عجبانيش وما حاملهاش، شوف لي واش كاين شي حل باش تحيد لي هذا المشكل هذا، او باش نستغل ولو واحد شوية ديال المساحة. والغريب في الامر هو لا مشيتي عنده غيقول لك دير لي هذه الخدمة هذه، يعني هذه الخدمة راه حرام عليك ديرها عند اخرين وحلال ديرها عندي انا. المهم نكملوا الخدمة ديالنا والله يهدينا على بعضياتنا. كيف ما كتشوفوا امامكم، من بعد ما غادي نكملوا التهراس على هذا القادوس وتبان لينا النظرة كاملة باش نعرفوا كيفاش غادي نتعاملوا مع هذا القادوس هذا وما يبقاش داير هذا المشكل في هذه البلاصة. المهم غادي نحاولوا نقصوا ما امكن من هذاك الكبر او هذيك المساحة اللي كانت تبان لينا كبيرة بزاف وسط الكوزينة. هنا كيف ما كتشوفوا امامكم، من بعد ما سالينا التهراس وجمعنا الزبل، هذه هي النتيجة اللي حصلنا عليها. غادي نحاولوا نقربوا القادوس للجنب ديال الساريه باش ما تبقاش داك الكبر كامل اللي كان كيبان لينا في الاول. والخدمة خاص ال plombier يكون يعرف خدمته ويديرها بواحد الطريقة مزيانه باش من بعد ما غادياش تسبب في شي مشكل، لان داك القادوس راه ماشي غير ديال هاد الكوزينة بوحدها، راه ديال كوزينات اخرين مازال الفوق كيخوف في هذاك القادوس حتى هما. والخدمة اللي خاصها تكون بحال هاد الخدمة مثلا كيف ما كتشوفوا قدامكم، فيها كواد محلولين، والقادوس راه غيهبط لينا غير الماء، ما غيهبطش لينا شي حاجة يعني اللي غادي نخافوا منها، وكتبقى الخدمة مزيانه وكيتكاسر القادوس، وفي الاخير كنحصلوا على واحد النتيجة اللي هي مزيانه ومرضيه، وما كيبقاش داك l'espace كيف ما كنا شناه في الاول بحال هكا.